والناس متجهين إلى داخل الحرم. لا قوة إلا قوتك يا الله. الله ما شاء الله. هواء غزير وأمطار غزيرة ما شاء الله. هواء شديد ما شاء الله. هذا الطفل مستمتع بهذه الأجواء الجميلة. أمطار غزيرة وهواء شديد ما شاء الله. ما شاء الله. بس شوفوا قوة الأمطار، قوة الهواء. غزيرة. شوفوا ما شاء الله قوة الهواء. ما شاء الله. شوفوا قوة الهواء. الهواء يسحبنا. ما شاء الله. الناس تدعو تستكن ما شاء الله. والله شوف الهواء.
كل الناس تدعو، لكن هذه الطفلة تدعو ما شاء الله تبارك الله. ايش الامنيات اللي عندها؟ ايش الدعوات؟ يا الله يتقبل منها ويتقبل منا ومنكم صالح الاعمال. الناس خلاص بدأ الآن أذان المغرب، وما شاء الله لا زالت الأمطار قوية. جاها برق وطفيت. طيب الآن راح ندخل إلى الحرم. أكيد راح يقام الصلاة الآن. الآن راح نشوف فعاليات الأطفال. طبعا لا زالت الأجواء جنوب الحرم